هنا بالنسبه لهاد الوصفه باش ما نطولش عليكم 2 معلقات كبار ديال زيت الزيتون تكون جديده، ومعلقه كبيره ديال الكمون البلدي. الكمون ضروري يكون بلدي، ما يكونش الكمون العادي. الكمون البلدي يكون يلاه مطحون ويكون جديد وزوين، ما يكونش قديم عند العطار اولا عند مول العطريه اللي كناخذو من عنده العطريه. وطحنوها على يديكم، راها زوينه هاد الوصفه. يعني شنو غادي نديرو؟ غنخلطوا هاد الكمون مع هاد زيت الزيتون، وغادي تعطينا تقريبا 3 معلقات كبار. يعني حتى الوليدات الصغار حاولوا ما امكن ياخذوا اكبر كميه، يعني حاولوا واخا تعطيهم 2 معلقات كبار غادي تنفعهم باذن الله. يعني بالليل غناخذوا هاد الوصفه تقريبا كتعطينا 3 معالق بالنسبه للكبار. 3 معالق كبار غادي ناخذوا هاد الكميه كامله دقه واحده، ما تشربوش فوق منها الماء نهائيا. شربوها وصبروا لها، اصلا المذاق ديالها زوين، يعني ماشي شي حاجه اللي مجهده. وصافي تغطاو مزيان ونعسوا. ان شاء الله باذن الله 3 ايام تلقاو راحتكم عليها، حتى يومين تقدروا تلقاو راحتكم عليها.